will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh. أصدقائي، إذا دائما في إطار الموديول ديال 3 دي سافير سيمستر 5. اليوم غندخلو للشابيتر 2 لي غروبمون دافير، يعني تجمعات لي سوسيتي، الشركات، والقانون ديال الشركات، دونك لي كونطرا ديال الشركات. دونك لا تيوري جينيرال دي سوسيتي، نشوفو ديك النظريه العامه ديال الشركات. شنو هما لي زيليمون كونستيتيتيف دو لا سوسيتي، شنو هما العناصر اللي تيكونوا ليا واحد الشركه. لا فورماسيون دو كونطرا دو لا سوسيتي، كيفاش كنصوبوا هذيك العقد ديال الشركه، كيفاش تيكون العقد ديال الشركه، كيفاش لا بيرسوناليتي مورال دو لا سوسيتي. وغنشوفوا شنو كنعنيو بالشخصيه المعنويه ديال الشركه، حيت كاينه لا بيرسون، حيت كاين لي بيرسون فيزيك هما الناس العاديين، مورال يعني الشخصيه معنويه هما الشركات. ابخي غنديرو اون كلاسيفيكاسيون دي سوسيتي، يعني واحد التصنيف على هاد الشركات، يعني شركات تجاريه. دونك بهادشي واضح، دونك لي سوسيتي كوميرسيال تيكونوا خاضعين دروا كود دو كوميرس. دونك لا تيوري جينيرال دي سوسيتي، يعني النظريه بشكل عام شنو هما الشركه. غنشوفوا الشركه بواحد الشكل نظري. دونك لي زيليمون كونستيتيوتيف دو لا سوسيتي، دونك شنو هما العناصر اللي تيكونوا ليا لا سوسيتي، يكونوا ليا الشركه. Donc l'article 982 du DOC, droit des obligations et de contrat, dispose que la société est un contrat par lequel, à la fois, en vue de partager le bénéfice qui pourra en résulter. Donc الفصل 982 من قانون الالتزامات والعقود يقضي تشاركوا، كيحطوا مع بعضياتهم دي بيان، يعني كيجيبوا أرض، كيجيبوا ماتيريال دو ترونسبور، كيجيبوا السلعة، كيجيبوا الفلوس، داكوغ، اولا لو طرافاي، يعني تيخدموا مع بعضياتهم، تيتشاركوا، كيخدموا اونصومبل. دونك اولا في نفس الوقت كيجيبوا شي حاجة وتيخدموا، ولكن الهدف هما انهم يقسموا الارباح. لي سيت اون ديفينيسيون ديال لارتيكل 981 من قانون الالتزامات والعقود. Donc, pour qu'il y ait société, il faut la réunion de 4 conditions. إذن en théorie باش تكون سوسيتي، باش نقولوا راه عندنا شركة، خاص يتجمعوا ليا 4 ديال الشروط. أول حاجة خاص يكونوا عندي لي زاسوسي هما الشركاء أو المساهمين، الناس اللي كيقتسموا، اللي كيسيروا ديك الشركة وكيقتسموا رأس المال. دونك règle générale بشكل عام، toute société doit réunir au minimum 2 associés. دونك جينيرالمون باش نقولوا اقل ما يمكن يكونوا عندنا 2 ديال الشركاء. دونك خاص يكون عندنا اقل 2 الناس يتشاركوا يديروا واحد المشروع باش نقولوا راه عندنا شركه. دونك اكسبسيون، كاين واحد الاستثناء. دونك لا لوا 596 autorise la création de la SARL par une seule، يعني شركة محدودة المسؤولية، ذات المسؤولية المحدودة. دونك يقدر يديرها واحد شخص واحد. دونك الشخص واحد كيدير هاد الشركة هادي. دونك كتسمى SARL على اسوسي اونيك، يعني كيكون اسوسي واحد في هذيك الشركة، كيقدر يكريها غير بوحدو. دونك هنا كيديرها باش كيحمي راسو، لان لا SARL كتحميه باننا ما غاديش نسيزيو ليه لي بيان بيرسونيل ديالو اللي هما خارجين على ممتلكات الشركه اون كاد فايت، ولا انه ما خلصش شي ديت ولا شي حاجه. دونك فوالا هذا بالنسبه لي زاسوسي. الشرط الثاني هما لي زابور هو داكشي اللي غنجيبو نحطو في الشركه، هذاك المبلغ ديال الفلوس، هذاك الماتيريال، باش كيولي عندي اسهم اللي نقدر ناخد عليهم بينيفيس، ارباح، دي ديفيدوند. دونك خصني نكون في الاول درت واحد لابور، جبت شي حاجه، جبت الفلوس، جبت شي حاجه. هادو سيتي، كل اسوسي، كل شريك خصو يجيب شي حاجه،
خصو يدخل شي حاجة لهاد الشركة. دونك l'apport pour revêtir 3 formes. Apport en numéraire دونك تيتسمى en argent espèces chèque. دونك apport en numéraire كتجيب الفلوس، كتجيب الحبة، كتجيب سيدي. كاين l'apport en nature. l'apport en nature ما تتجيبش فلوس ولكن كتجيب شي حاجة، شي بيان ملموس، كتجيب طونوبيل، كتجيب كاميو، كتجيب شي أرض، كتجيب واحد ليموبل، كتجيب شي بيان. كتجيب مثلا كراسة، طوابل، الموبيلي دو بيرو، كتجيب لي زورديناتور، ولا كتجيب الباتيمون كما شفنا. لابور فوند كوميرس يعني فاش كتجيب داك الفوند كوميرس راه فيه لو باي ديالو، فيه لا كليونتيل، فيه كلشي. تجيب معاك دي لوجيسيال، يقدر يكون لابور كوربوريل ولا انكوربوريل. دونك هذا هو لابور اون ناتور. وكاين لابور اون اندستري. لابور اون اندستري بالخبره ديالك، اكسبيريونس بروفيسيونيل يعني داخل بهاديك الخبره المهنيه ديالك. دونك باش تكون سوسيتي قلنا كاينين 4 شروط. الشرط الاول خاص يكونوا الشركاء لي زاسوسي. الشرط الثاني لي زابور يعني يكون عندي انني خصني نجيب دي زابور اما نيميرير ولا ناتور ولا اون اندستري، وفهمنا كل واحد شنو تعني. الشرط الثالث هما لي بينيفيس. ملي تنهضروا على الشركه كنهضروا على ارباح. دونك حنا من غادي نتشاركوا في واحد البروجي، فحنا باغيين نربحوا ونقسموا الارباح. دونك لا سوسيتي دوا افوار بور بوت لا رياليزاسيون اي لو با. خص يكون الهدف ديالها تحقيق الربح، يعني خاصها تحقق الربح، وخاصها دوك لي زاسوسي دوك الشركاء يقسموا الربح. دونك كنسمي يعني يكون واحد الهدف ربحي. Donc les parties sont aussi bien appelées à partager les bénéfices qu'à exposer à subir les pertes. Donc هادوك الأطراف اللي داخلين في ديك الشركة الشركاء، دونك هما خصهم يقسموا الأرباح بيناتهم على حساب كل واحد شحال داخل. اللي جايب بزاف في لي زابور ديالو في الكاب كان الخسارة يتحملوها اونصومبل. داكوغ، ما تياخدوش لي ديفيدوند ديالهم اكسيتيرا. دونك هذه هي الكونديسيون الثالثه هما لي بينيفيس. الكونديسيون الرابعه هي لافيكسيو سوسيتاتيس. لافيكسيو سوسيتاتيس هذا واحد المفهوم مهم جدا في لا تيوري ديال لا سوسيتي. دونك هاد لافيكسيو سوسيتاتيس كان بحال باش كنتاكدوا بان فريمون كاين عندنا هاد لا سوسيتي، كاين اتفاق طرف بانهم باغيين يديروا لا سوسيتي. يعني كاين واحد الاتفاق باش نتاكدوا بان راه عندنا واحد لا سوسيتي على ارض الواقع فيزيكمون، ماشي غير سوسيتي فيكتيف او لا افتراضيه. وباش نتاكدوا عاوتاني بان هاد لا سوسيتي راه حنا واعيين بها، حيت ممكن ان جوج يكونوا اسوسيي ولكن ما حايقينش ما كتسمى ان سوسيتي كري يمكن يحكم فيها القاضي. مثلا انا مثلا وحده مع واحد مثلا ساكنه معاه، ولا مثلا ولا واحد مرا مزوجه بواحد السيد، مثلا هو خدا واحد الفوند كوميرس ديال المجزره او كتعجبو شي بروجي، اذا هو بدا خدام هذيك الشركه في سميتو. دونك هذيك السيده اللي معاه هذيك الزوجه ديالو ربما تكون في الخدمه تتجاري معاه، تتقدم ليه الخبره ديالها، ربما دخلت عاوناتو بالفلوس، عطاتو الفلوس، فلوس عطاتو، جابت ليه مثلا ماتريال. دونك هي راها بلا ما تحس راها اسوسي معاه، ولكن تيوريكمون هي ما عندها الحق في حتى حاجه من ديك لا سوسيتي. دونك هنا خاص باش تكون سوسيتي خاصها تكون واعيه بانها راها انها حتى هي اسوسي. دونك هنا هذه كتسمى سوسيتي كري دو فيت. دونك هنا ممكن انها اسوسي ديك هذه لا فيكسيون سوسيتاتيس. دونك واحد لي زيليمون باش اننا خاص تكون عندنا اراده باش اننا بانني انا راني معاك، راني اسوسي ديال شريك ديالك، يعني باغي نخدم معاك. بحال ان هاد لا سوسيتي راه كاينه بصح ماشي غير افتراضيه، وبان كاع هادوك الشركاء راهم واعيين بها. فهمتيني؟ دونك هنا les associés doivent avoir la volonté commune de participer à la réalisation de l'objet
pour lequel la société a été حقيق لوبجي هو الاساس علاش درنا هذيك لا سوسيتي، لا ريزون ديتر ديال هذيك لا سوسيتي. واش غنبيعو الطوموبيلات، غنبيعو اللحم، غنبيعو لي زورديناتور، واش غنصاوبو الحليب ونبيعوه. دونك حنا كلنا عندنا اراده باش نشاركو في هاد لا ميسيون هادي، في هاد الميتي هذا. وخصنا نشاركو باش اننا ننجحو هاد المشروع. تاني حاجه دواف بلاسي سور ان بيي ديغاليتي. دونك هذوك لي اسوسيي كلهم تيكونوا بحال بحال، يعني في التعامل مع بيناتهم. ما يمكنش شي واحد يكون عنده شي سلوك انه هو الباترون، ولا انه هما كلهم بحال بحال سون كيليي دو سوبوردوناسيون دغوا. راه ما كاينش شي واحد خدام عند الاخر، حنا دي زاسوسي، حنا شركاء في واحد الشركه. يعني انا ما خدام عندك وانت ما خدام عندي، انا ماشي سالاري ديالك. Donc, les associés عندهم un droit de regard sur la marche des affaires de la société. Donc الشركاء اللي داخلين خاص البودجي، يشوفوا لي زانفستيسمون كيفاش دايرين، يشوفوا لي جاشا كيفاش دايرين. دونك يديروا كونترول دو جيستيون ديال لا سوسيتي، يراقبوا كيفاش لا سوسيتي كتخدم. دونك هاد الامور خاصها تكون. دونك هما خصهم يشاركوا في المهمه ديال هاد الشركه، ويساهموا في النجاح ديالها. هما كلهم بحال بحال، ما كاينش شي واحد خدام عند الاخر. من حقهم يشوفوا الخدمه كيفاش غادا، ويراقبوا التسيير ديال الشركه. دونك هذه لافيكسيون سوسيتاتيس. اذا باش تكون عندنا سوسيتي خص يتجمعوا هاد 4 شروط. يعني يكون عندي لي زاسوسيي، ويكونوا لي زابور، ويكونوا لي بينيفيس، وتكون لافيكسيون سوسيتاتيس. دونك ميزامي، نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. متقولش لي الخدمه مشات هكاك.